وصفه كتنظف البشره، كتنقيها بحال الا حاطه الفلتر، راه كتنقي لك البشره، كتبيضها، كتزول الحبوب، كتعطيك واحد اللمعة في الوجه ديالك من الاستعمال الاول. راه وصفه مجربه مضمونه، كتفتح لك البشرة ديالك 5 درجات. راه هاد الوصفة طبيعية اقتصاديه، راه غتبان معاك النتيجة بالاستعمال الاول. بالنسبة للمكون الاول اللي غادي نحتاجو في الوصفة ديالنا، اول مكون اللي غادي نحتاجه في الوصفة ديالنا هو اصفر بيضاء، المعروف بانه واحد الكولاجين طبيعي للبشره، كينظفها كينقيها 5 درجات. غادي نضيفوا ليها النشا ونشا الذرة، مايزينا اولا ال corn flour، راه كينظف واحد التنظيف عميق، كيفتح البشرة، كيضيفها واحد اللمعان. غادي نضيفوا ليه الحليب، حليب اي نوع من الحليب عندك، سواء الحليب سواء الياغورت سواء اللبن، راه نفس الفعالية. كتنظف لك البشرة، كتفتحها، كتزول التصبغات، كتزول الحبوب وكتنشفها. راه هاد الوصفة فعاله، غادي نطبقوها على البشرة ديالنا وتتنشف ونغسلو 3 د الخطرات في الاسبوع. كنشكركم على التتبع ديالكم، ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة وتدعموني ب les likes ديالكم وتبارطاجيو الفيديو باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس. شكرا بزاف.